أقسم بالله العظيم أنه لا بالماضي ولا هلأ ولا بالمستقبل قلت وبقول إلا الحقيقة. بعد القسم تفضل ابتدى الاستجواب. ليه دايما بتمس بالرموز الكبيرة؟ ومعه أنت مع مين عم تحكي؟ ابتدى التحدي مع سمير سفير. ما فيك تمنعني احكي اللي بدي اياه. روحوا اعملوا ابطال على غيري، روحوا تضبضبوا بقى انتم من تمثلون. فشر حدا يقدر يدخلنا على الحبس لأنا عم بقول رأيي. سمير صفير المتهم مع رجا ورودولف الأحد 9:45 المساء على LBCI وال LDC.